مرحبا حبيبي. مرحبا. شنو اسمك؟ باقر. يا مواليد؟ 2005. باقر، شو عصبي. هو اني احكي. صدق؟ والله. باقر، برنامجنا يلا نصالح انت. اي. مزعل؟ مزعل والدتي. ليش؟ وايد اعتذر منها. زين، انت ليش مزعل؟ هي ما تعصبني. على شنو؟ تعصبني ما. يعني مثلا على الاكل؟ تاخر الاكل؟ اي، مرات هيك شغلات. على الاكل؟ اي، على اكل، مرات لا، شغلات خصوصيه. ليش مزعل؟ اعترف. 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 إيه. اعترف، والله مسوي شيء فقيره، اي والله. ليش مزعل؟ هو يزعل من كيفه. زين، انتم ما تبادرين تعترب عليه؟ ما إيه. تبادرين انت امه، تقدرين تروحين تصالحين لو تعوفيه؟ لا، عوفه. صدق؟ اي طبعا، يحترم ما يأدبه. هو يحترم لو ما يحترم؟ لا، زين يحترمني والله، غير موتي. من خلال برنامجنا تقبلون إيه. اعتذاره؟ طبعا اقدر، انتم ثم هم خاطركم هاي ها. عمرك شيء اكيد هو. خاطرك. احنا شنو، الام تكون هي جنه، عرفت إيه، شلون؟ إيه. فانت من تزعل يا وطني. فانت اكيد من تزعلها. إيه. اكيد حتى بحياتك ما راح تتوفق. طبعا. فيعني هي الام جوهره، انت اكيد جوهره بالنسبة لي. اشكرك. وبعد ما والله. يزعلك. لا لا، ما يزعلني، هذا الشبريحه. بوسها قدامنا. يا معود. إيه، لا لازم، زين.